الواد، هذه هي منطقة باب الواد. خليك صور لانه هلا بتشوف. اي معركة القسطل هذه؟ لا، قبل معركة القسطل معركة باب الواد، معركة كبيرة يعني. معركة باب الواد سقط فيها عديد كبير من الشهداء الفلسطينيين، وخسرنا المعركة، وكان فيها الجيش العربي كمان، الجيوش العربية اللي انسحبت إلى الأردن. هاي منطقة باب الواد. باب الواد. شوف محلى الشجرة، طلع لونها الخضار. حلوة. طلع، شفتيها؟ توت، هي شجرة توت. شوف الزيتون. كل شيء كل شيء كل شيء. طلع غابات صنوبر، طلع ايش فيها شجر، ايش؟ صنوبر وشجر سرو، سرو، سرو. وشجر قريش قريش، وشجر بطم، وشجر خروب، وشجر ايش؟ زعرور. هذا كله موجود هون. بس هلا بتشوفي انت لقدام شجر اكبر. طبعا هذا هذه الغابات اللي زي هيك مش موجودة حتى في لبنان، يعني ما بتلاقي. هاي غابات فلسطين الحلوة، شجر فلسطين. هذه جنة الله على الأرض. ايه؟ لا وين؟ شايف كيف؟ بالغابة احنا ماشيين. وقف.